السلام عليكم تلاميذ تاع اولى دولي. اذا غادي نحاول نصحح معكم السلسله الاخيره اللي عطيتها لكم. اول حاجه غادي نعرفوها هي لي سيمبولز دان سيركوي الكتريك. عندي اول حاجه عندي لي فيل دو كونيكسيون، كاين عندي الموتور السامبول ديالو هذا، كاين عندي اللومب، كاين عندي بيل، وكاين عندي الانتيغيتور. كنا واقيلا حبسنا في كيسيون في exercice 2. On va continuer à l'exercice 3. Donc on va lire l'exercice. Représenter les schémas des montages ci-dessous, sachant que l'interrupteur est fermé dans chaque montage. Donc l'interrupteur il est fermé هنايا. متفقين؟ دونك مزيان. اش كنشوف هنايا؟ كنشوف انه عندي واحد اون لومب. نقلب على السيمبول تاع لومب، هو هذا. اجي نكتبو هنايا مزيان. اش تابعوا قالوا لي تابعوا هذا انتيغيبتور. كي ندير الانتيغيبتور فيرمي، نقلب على الانتيغيبتور فيرمي، هو هذا. نجي نحطو هنايا مزيان. واش عندي عاوتاني؟ عندي بيل، اجي نحطو هنايا مزيان. هاد البيل هذا خصني نحترم البلوس، خصو يكون على اليسار والموا خصو يكون على اليمين. انا غلط، اذا هذا خصني نطولو، هذا يبقى قصير. اذا هذا بلوس وهذا موا. وغادي نجيب لي فيل كونيكسيون بحال هكا. غنهبط عموديا وندوز افقيا، هنا افقيا وهنا عموديا افقيا. دونك هادي الشيما تاع بروميير سيركوي. اون فو باسي دوزيام سيركوي. دوزيام سيركوي واش عندي؟ كاين فيه هنايا بيل، انتيغيبتور، وهذا سي ان موتور. دونك واش غادي ندير انايا؟ اش عندي الاول؟ كاين عندي بيل، نقلب على البيل. فين هو هذا. كنشوف بيل هنا، كنشوف هنا البلوس هنا الموا. اذا البلوس خصو يكون اش؟ على اليمين. نحط هذا على اليمين، ها بحال هكا. وغادي نهبط لاش، وغادي نتبعو. شكون اللي نتبعو انتيغيبتور. يكون انتيغيبتور هنايا فيرمي. قالوا لي فيرمي، ولكن كاين عندي حدا الانتيغيبتور كاين عندي ان موتور. جو مكسكوز. وغادي ندوز ليها بحال هكا بحال هكا. دونك هذا هو ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديال البروميير سيركوي، الدوزيام سيركوي عفوا. On va passer au troisième exercice. On va passer au quatrième exercice. On réalise le montage ci-contre, puis on place successivement les objets ci-dessous entre les bornes A et B. Donc هذا هما اللي A، البورن A، هذا هو البورن B. مرة غادي نحطو في ماش دي زوبجي. تري بيان. اول اوبجي عندي غوم، اجيتور اون فيغ، يعني شي حاجه كنحركو بها مصنوعه من الزاج. فيلون كويفر، يعني واحد السلك ديال النحاس. وعندي هنا بابي. مزيان. قالك انديكي ليطا دو لا لومب الومي ولا اتانت دون شاك كا. دونك فاش كتكون عندي غوم سي ان ايزولون، دونك هذيك لا لومب تكون اتانت. علاش؟ car le courant électrique أو التيار الكهربائي ما غاديش يدوز، ne passe pas. تاني حاجة تكون عندي agiteur en verre. الفيغ هو ايزولون، تاني تكون عندي éteinte. تالت حاجة عندي fil en cuivre. cuivre c'est un conducteur donc تكون allumé. موصل، جميع المعادن الموصلة. وثاني حاجة تكون عندي بابي واللي هي فيرمي، تكون ايزولون، سيتادير لا لومب ايتي اتانت. سهلة. اي حاجة غتخلي التيار الكهربائي يدوز، هاديك البولا تكون شاعلة الومي. ما خلاتش يدوز، هاديك البولا تكون طافية. صافي. دونك هاد الكوم وهاد الفيغ وهاد البابي سو سون دي زيزولون، ما كيخليوش التيار الكهربائي يدوز. اذا بطبيعه الحال غتكون البوله معاهم طافيه. ولكن الكويفر سي ان كوندكتور، غادي يخلي التيار الكهربائي يدوز، غتكون بوله شاعله.
متفقين؟ Donc on passe au cinquième exercice. Alors, cinquième exercice سهل. قالوا لي indiquer le type de montage en série ou en dérivation dans le cas suivant. En série حنا عارفين كتكون في une seule boucle. اما en dérivation كنكون في deux boucles وطلع 2 و 4 5. مزيان. غنشوف هاد المونتاج هادي اللي عندي الاول نحاول نرسمو باش نفهمو. باش نفهمو. دونك عندي هنايا ها كاين عندي انتيريبتور. عارف راسي قلبت الجينيراتور ولكن معليش. مزيان. ناخذ هاد البوان هنايا ونحاول نضرب دورة ونرجع ليها. تري بيان. دونك هاد البوان هادي عندي غير طريق وحده، عندي اون سول بوكل. دونك هذاك سي ان مونتاج اون سيري. متفقين؟ دوزيام مونتاج ناخذ واحد البوان هنايا، هذا سيري كتب عليه. دونك هاد البوان هنايا نحاول انني نرجع نضرب لها دوره كا كا كا. تري بيان. انا عندي الطريق الاولى هي الطريق الثانيه. دونك هذا سي ان مونتاج اون ديريفاسيون. متفقين؟ مزيان. نمشيو الثانيه ناخذ الطريق عاوتاني هنا نضرب الطريق الاولى هي هذه، الطريق الثانيه هي هذه. تري بيان. دونك شحال عندي من طريق هنا؟ عندي جوج، اذا كثر من وحده سي ان ديريفاسيون، مونتاج اون ديريفاسيون. ناخذ هذا ندوز طريق وحده كا كا، هنا طريق وحده. دونك هذا اون سيري. متفقين؟ دونك تاخذ واحد البوم من السيركوي الا قدرتي دوز لها من طريق وحده فقط سي ان مونتاج اون سيري، قدرتي دوز لها من جوج طرقان سي ان مونتاج اون ديريفاسيون ولا اكثر. فاش نقول جوج طرقان خص تكون تبقى غادي مع الخيوطه. دوزو ليكزارسيس 6. ليكزارسيس 6 قال لك représenter les schémas correspondant des montages ci-dessous. هاد لي شيما هادو غادي نخدمو باش نخدمو باستعمال الرموز الاصطلاحيه. شنو هو هذا؟ عفوا شنو هو هذا؟ هذا سيتان جينيراتور ولا بيل ياك. فين كاين البلوس؟ كاين على اليمين ومو كاين على اليسار. اذا غادي نجيب بحال هكا. هاو عندنا هنا ناقص هنا زائد. اش تابعوا اون لومب. ها هي لومب. هاد اللومب اش من تابع اش تابعها لومب اخرى. ها هي لومب اخرى. وهاد اللومب هادي عند مراجعة عندها البورناش البورن نيجاتيف خاطر بالسالب. ها هو المونتاج ديالي. هذا مونتاج اون سيري. نمشيو للمونتاج الثاني. اش كاين فيه تا هو؟ كاين فيه تا هو بيل. كاين عندي هذا. شنو تابع هاد البيل هذا؟ تابع واحد اللومب. ها هي نحط لومب هنايا. اش تابع هاد اللومب هادي؟ غادا عاوتاني عاد بورن نيجاتيف. مزيان. عاوتاني عندي واحد السلك هنا خارج. فين غادي اللومب الثانيه. هاد اللومب الثاني عندمن غادي عند اللومب الاولى. هذا مونتاج اون ديريفاسيون. مزيان. ندوزو ليكزارسيس 7. قال لك on considère le montage ci-contre. Combien y a-t-il de boucles dans le montage? شحال عندي بوكل هنايا؟ هذا سي ان مونتاج اون سيري. بويسكو سي ان مونتاج اون سيري اذا عندي اون سول بوكل. نجاوبو هنا هادو عمرو هذا اكزرسيس 7
un seul boucle, un boucle. 2. Comment ils sont branchés, les deux branchés, donc en série. Là, j'ai une seule boucle. Si la lampe L2 est divisée, que se passe-t-il pour la lampe L1? Donc, il a مشات la lampe L2 وحيدناها ياك حنا حيدنا لا لامب L2 اش يطرى لا لامب L1 واش تبقى شاعله ولا طافيه؟ بطبيعه الحال تبقى طافيه. علاش؟ حتى انا فاش نقول لك انني حيدت رسمها هنايا كاين عندنا L2 هناياش L1. الا حيدت هاد لا لامب هادي راه بحال انني قطعت السلك، بحال شي سلك تقطع من هنايا، ولا تقطع السلك هاد L1 غادا طفى. 3. لا لامب L1 ne s'allume pas. Question exercice 8. Très bien. Donc, l'exercice 8, on considère le montage ci-contre. Combien y a-t-il de boucles dans ce montage? Un boucle عندي في هذا المونتاج هذا. ناخذ هذا البوان هنا، ها هي طق طق طق. هاي البوكل الأولى، البوكل الثانية، وبالتالي عندي دو بوكل. كناخذ كاينين دو بوكل. راه ماشي حيت عندي دو لامب عندي دو بوكل. فهموا هادي؟ هنا راه عندي اش؟ هنا شوف معايا، هنا كانوا عندي دو لامب ولكن عندي اون سول بوكل. هنا ما لا علاقة بالعدد المصابيح بالنومبر ديال لي بوكل. عقلوا على هادي. جوج. كومون سون برونشي لي دو لامب؟ هاد لي دو لامب كيفاش برونشي؟ دونك اون ديريفاسيون. علاش اون ديريفاسيون؟ حيت عندي دو بوكل. كيسيون 3. Que se passe-t-il si la lampe L2 est divisée? Que se passe-t-il pour la lampe? Donc إلا شديت هاد lampe L2 وحيدتها، قطعت انا الخيط مزيان، هذا يعني ان هذاك التيار الكهربائي باقا لي واحد الطريق اخرى يقدر يدوز منها. هاد الطريق صافي تفسدات عليه، مابقاش يقدر يدوز منها، ولكن باقا لي واحد الطريق يقدر يدوز منها هي اللي فيها اش؟ L1. وبالتالي لا لامب L1 غتبقى شاعله. L1 صالوم. غتاخدو تمرين 9 وتخرجوه ياك وتصيفطوا لي في الجروب.